السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جاتنا سامسونج A50 عندها مشكل صوت، ومعروف هذا الهاتف عنده مشكل شائع هو قطع في مسارات بين اي سي الصوت والمعالج. ان شاء الله راح نقوم بتصليحه هذه وتنتقل الان تحت الميكروسكوب. من الآداب الشرعية التي يجب على المسلم أن يعتني بها، وهو أدب قلبي وأصل أصيل، وهو التوكل على الله عز وجل. فإن التوكل على الله عز وجل يملأ القلوب ثقة ويقينا واعتمادا عليه سبحانه وتعالى. وكلما كان المرء أكمل توكلا على الله كان أقوى في بدنه، إذ قوة القلب تؤدي إلى قوة البدن. وفي ما يتعلق بالتوكل على الله عز وجل في الأمراض ونحوها، المسلم يعلم علما يقينيا أن انتقال الأمراض من شخص لآخر إنما هو بقضاء الله وقدره، وأن هذا الأمر إن وجد فقد كتبه الله عز وجل قبل وجوده وولادته، بل قبل خلق أبيه آدم ب50,000 سنة. فلو فعل الأسباب كلها والله مقدر إمراضه لمرض، ولو فعل الأسباب ليمرض والله مقدر عدم مرضه لما مرض. ومثله يقال أيضا في الشفاء، فما قدره الله عز وجل هو صائر، وما لم يقدره الله سبحانه وتعالى فلن يكون مهما حدث وصار. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لابن عباس: واعلم أن الناس لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. هذا المعنى في التوكل على الله عز وجل هو معنى قول نبينا صلى الله عليه وآله وسلم: لا عدوى ولا طيرة. فهو نفي لاعتقاد الجاهلية أن المرض يعدي بطبعه وحده، والنبي صلى الله عليه وسلم لم ينفي حصول الضرر بذلك، وإنما هو بفعل الله عز وجل وتقديره. فإن الله عز وجل هو الممرض وهو الشافي، كما قال إبراهيم عليه السلام: والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو بسم الله. الآن قام بتسجيل الهاتف، نشوف العملية إذا نجحت ولا لا. الحمد لله. نضغط سبيكر. الحمد لله. شوفوا ميكروفون. بسم الله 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 الحمد لله. الحمد لله تم عملية إصلاح النجاح.